لا مش عارف هتقل. طالب الأوردة يا جميل. كان غير أتوشك. أنا حكالي من ساعة ما عرفت إنك مخطوبة للتنادي. طبعا عرفت من أمك، مش فاكرها السودة؟ أنا مش قادر أصدق إن وردة زيك تسلم روح الراجل قد أبوها عشان يقطفها. ما أقدرش أقول لا، ولا حد في الحتة كلها هيقدر يقول لا. ده أنا أبويا